كده انا بقى ايه ما بين الهوا والميه. يا عم انت الميه خدت طبق الميه بتاعك يا ابوي اللي انت كنت بتدور عليه، وعشان كنت حران والله العظيم كنت هموت من الحر. حرام يعني دلوقتي انت بقيت ساعة ومعاك وبتوروني يعني كده عرفت ان انت بتسرق كل حاجة وعرفت ان انت حرامي المنطقة. يا ابو السيد يا ابو السيد مش هدولك يا ابوي مش هدولك. صاحب خلاص فوت خلاص. ايه يا عمنا ما بين الهوا والميه كده انا مش حاسس باي حر، الناس كلها حرانه وبردانه وانا قاعد هنا ما بين الهوا والميه. احسن من 100 مصيف، ولا تقول لي مصيف ولا بتاع.